كما أنني أبشر وأطمئن أنها إن شاء الله أيام تنكشف الغمة عن هذه الأمة ونعود إلى الحرمين للطواف وللسعي وللصلاة في الروضة الشريفة والسلام على المصطفى عليه الصلاة والسلام، وتعود الأمور كما كانت. فدولتنا أحرص منا على صحتنا وعلى إيجاد البيئة الآمنة السليمة الصحية، ونحن ولله الحمد والمنة قد شهدنا هذه الجائحة من أول أولوياتها يوم كانت الأيام شوي عصيبة. اليوم ولله الحمد والمنة نبشر ونتفائل، ومع هذا لا نستعجل في عدم القيود أو التحرر من التقيد واللزوم الإجراءات الاحترازية، لكن يجب أن نحتاط. ونحن ولله الحمد والمنة مبشرون ومقبلون على مرحلة زاهية، فليؤمل المسلمون وليبشروا وهم إلى خير، وليكثروا من الدعاء لولاة أمرنا حفظهم الله الذين يشرفون بخدمة الحرمين الشريفين وبخدمة مرتاديهما. ولا أبالغ إذا قلت إن صحتنا عندهم أولى اهتماماتهم.